إن الحديث عن الفتن هو حديث عن بحر، وذلك أن الحديث عن الفتن هو حديث عن الليل والنهار، فإن المرء في ليله ونهاره تمر عليه من الفتن ما الله به عليم. الحديث عن الفتن هو حديث عن الدنيا كلها من أولها لآخرها، وحديث عن الآخرة معا، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم فقد قامت قيامته. وبين النبي صلى الله عليه وسلم أن المرء إذا مات فإنه يتعرض للفتن، إنكم تفتنون في قبوركم. فالمرء في الدنيا معرض للفتن، وفي البرزخ إذا قامت قيامته معرض للفتن، وفي الآخرة معرض للفتن، ولا يأمن من الفتن إلا من أمنه الله عز وجل ودخل الجنة، فحين ذلك أمن ولا خوف ورشاد ولا فتنة بعد ذلك. ولذا فإن الحديث عن الفتن حديث عن الخير والشر معا، كما قال ربنا جل وعلا: ونبلوكم بالشر والخير فتنة. بل أحب الناس إليك وأقربهم إلى فؤادك وقلبك هم فتنة، إنما أموالكم وأولادكم فتنة. ولذا فإن الحديث عن الفتن حديث طويل متشعب متعدد المسالك، ومن أراد الحديث عنه فإنه سيحار عن أي الفتن يتكلم وعن أي أنواعها يتحدث،